ليبيا. الشوط الثاني يبدأ. دعواتنا لشبان ليبيا في إمكانية تجاوز هذا المطب، مطب الشياطين. هم أهل لترويض شياطين برازافيل. شوط ثاني ينطلق وبرازافيل على يمين المشاهد، فيما الفرسان على اليسار الجانبية لمصلحة الكونغو برازافيل. كونغو برازافيل اللي أخذ الأسبقية، وأسبقية تمنح الصدارة المؤقتة، ولكن لم تنتهي المباراة بعد. جانبية في تنفيذها ماينو كيلي، محاولة المرور من جانبه باسي، وباسي في حوار مع التوربي يكسب ركنية. ركلة ركنية أولى في الشوط الثاني لمصلحة برازافيل. هذا هو التوربي، تفادي الأخطاء اللي وقعت في الشوط الأول مهم، وفتح صفحة جديدة في الشوط الثاني. التركيز والالتزام والانضباط لابد أن يكون شعار الفرسان في النصف الثاني في الفرصة الأخيرة من أجل التعويض. كرة داخل المنطقة غير معقول. هذا الكونغولي وحيد. ماذا يفعل هذا المدافع موبيو اللي كاد أن يوقع على هدف ثاني، وهدف ثاني تعني ضربة تقسم ظهر الفرسان. كرة تمر بسلام. نطالب من الفرسان الاستفاقة، نطالب منهم الآن اللعب بكل قوة. المفروض يكون منتخب الفرسان في حالة استنفار من أجل العودة. نطالب من منتخب الفرسان أن يقدم مباراة تكون درس في إمكانية العودة والتغلب على الصعاب. كرة تبعد من دفاع برازافيل، تصل عند المهدي المصري. المهدي المصري يمرر الكرة الآن للبدري، تصل للغنودي. غنودي يعيد كرة للشبلي. الشبلي الآن، شبلي نقل الكرة عند الغنودي. الغنودي يمرر عند المهدي المصري. تبدأ الآن الحملة الليبية، أكيد ستثمر على الهدف وننتظر في الهدف. كرة تلعب للشبلي باتجاه صابو. صابو ينقل كرة أمامية عند البدري. البدري رأسية ولكن أقرب عند الحارس موابي، حارس مرمى الكونغو برازافيل. كونغو برازافيل هذا المنتخب في الآونة الأخيرة لم يعرف التألق على صعيد الملاعب الأفريقية ولا صعيد الكان، ولكن يسعى هذا المنتخب للعودة للكان من جديد. آخر مشاركة كانت عام 2000 في ملاعب نيجيريا وغانا. أمامنا الغنودي ينطلق الآن. الغنودي يقود هجوم. غنودي في انتظار مساندة. الغنودي مرر كرة ممتازة، انطلاقة ليبية عند البدري. بدري عرضية ممكن التعادل بأن فرسان ليبيا بمقدورة بالعودة. هذه الكرة تشير لبوادر إمكانية خطف هدف. البدري مرر ولكن لم يتمكن مؤيد من اللحاق بالكرة لينقض عليها الكونغولي الحارس موابي. في انتظار أن ينقض أحد الفرسان على كرة تعلن عن هدف. يتوقف اللعب لإصابة حارس برازافيل. جيليدا مويابي، وامامنا مؤيد لجريتلي. مؤيد وبقيه الزملاء كانوا تايهين في الملعب، ولكن في الشوط الثاني اكيد تعليمات خافيير كليمنتي. استفيقوا. فيجو من السباث. الشوط الاول كان غايب تماما منتخب الفرسان، ولكن لحسن الحظ شوط اكتمل 1-0. 1-0 تؤكد بأن إمكانية العودة أمر وارد. بوشناف الآن ينطلق. بوشناف يكسب جانبية. بوشناف صاحب تكوين بدني قوي يكسب جانبية في تنفيذها الأمامي. عبد الرحمن هو الآن استبدال. السلتو ياخذ مكان المهدي المصري. يدخل سالتو في الهجوم. أنيس سيكون زميل للغنودي وكذلك بوشناف. يلعب 3 مهاجمين المدرب خافيير كليمنتي. فيما الغنودي يمرر للشبلي، تصل عند البدري. لمسة ممتازة الآن للسالتو. سالتو مع الكرة. سالتو يحاول مرور. سالتو مساندة تغيب، والسالتو يكسب جانبية لأنيس السالتو، والكرة تظل عند فرسان ليبيا. في التنفيذ الصابو الآن. صابو
سيرسل كرة معتصم لا يعيدها للوراء عند علي السلامة. علي السلامة يخطف التمرير، الدقة في التمرير مطلوبة، والتربي يعيد كرة للحارس نشنوش. نشنوش نقل الكرة مع انطلاقة السريعة لتسلت، ولكن هناك إشارة ركلة حرة غير مباشرة لمصلحة منتخب الكونغو برازافيل. مدرب برازافيل ميني اللي حفز لاعبي الكونغو بعد الخسارة الأولى أمام غانا 1-0 وضرب لهم مثال إسبانيا في المونديال الأسفر 2010 بأفريقيا الجنوبية. بدأت المشوار بخسارة أمام سويسرا وبعدها تمكنت من تحقيق اللقب. وأيضا نحاول من خلال هذا اللقاء أن نقول للاعبين عدتم أمام البلاك ستارز وبمقدوركم أن تعودوا أمام الشياطين الحمر. كرة ترسل أمامية لجريتلي في المساندة، تخرج كرة خارج الميدان. الروح الانتصارية لابد أن تكون موجودة لدى اللاعبين، روح الفوز والإصرار والعزيمة والإرادة لابد أن يتسلح بها منتخب الفرسان. فيما عبد الرحمن الفيتوري العمامي يلعب كرة جانبية تمرر مع انطلاقة لمصلحة المنتخب الليبي. بينما الكرة في وسط الميدان بوشناف يتابع، بوشناف يخطف التمرير، تشتيت كرة من مانيو كيلي سابو في حوار مع نكولو، والكرة تخرج خارج أرضية الميدان للجانبية. لازلنا خارج التأهل خارج النص، ولكن نسعى في العودة من جديد بهدف يعيدنا، بهدف يمنحنا التقدم. ولكن الغنود الآن يقع في التسلل وركلة حرة غير مباشرة لصالح الكونغو برازافيل. منتخب برازافيل في تاريخه لقب وحيد كان عام 72 في الكاميرون، لقب الكان لما كانت فيها اسماء رنانة مثل فرانسوا مبيلي لاعب العب في باريس سان جيرمان، في اجاكس، في لونس، في الرين، وكان معاهم ايضا جون ميشيل مبونو نجم السابق لليتوال الكونغو، النجم الكونغولي، هو رئيس الاتحاد اللي تعاقد مع كلود لوروا. اتحاد الكونغو برازافيل كان يخطط لضم لو شانتر المدرب السابق للكاميرون ومالي، وايضا كان يرغب في ضم باتريس نوفو اللي فضل البقاء مع موريتانيا. كرة تخرج خارج الملعب لركلة مرمى لصالح الكونغو برازافيل. امامنا السيلتو اللاعب اللي تم الدفع به من جانب المدرب خافيير كليمنتي، لما الحارس مويابي حارس مرمى الكونغو برازافيل في تنفيذ ركلة المرمى. تنقل الكرة أمامية، متابعة من السلامة، بينما هناك تدخل علي السلامة من جديد في حوار حكم اللقاء المالي يأمر باستمرار اللعب. هذا الكرة لصالح منتخب برازافيل في هجوم جريتلي، المساندة برافو معيد ينقل الكرة أمامية عند سالتو خارج نطاق التغطية لحد الآن، فيما الشبلي يحاول قطع الكرة، تايه الشبلي والكرة تعود لصالح برازافيل. بينما العمامي يتدخل، مساحات وفراغات يتركها منتخب الفرسان، وكرة قوية وهدف ثاني، هدف ثاني من بعيد. توصل يا نشنوش عن هذه الكرة، توصل بانكيلا يسجل أروع وأجمل هدف في الشان، صوب كرة من بعيد يا نشنوش، من بعيد الكرة من جوهانسبورغ تستقر داخل الشباك. شوفوا الإعادة مرة أخرى، الإعادة ونشنوش في أسوأ حالات اليوم، الكرة من بعيد تصطدم بالقايم وتستقر داخل الشباك. 2-0 برازافيل تصعب المهمة والمأمورية على فرسان ليبيا. التقدم لمنتخب الكونغو بهدفين 2 مقابل شيء. 10 دقائق لعب تمر من زمن الشوط الثاني. بنجيلا صاحب الهدف الثاني، هدف ثاني ضربة، ولكن هل بمقدور الفرسان العودة من بعيد؟ جانبية لصالح برازافيل. 1-0 كنا نطمح ونتأمل، ولكن 2-0 لا يأس. في عالم الكرة فرق عادة من بعيد هي متأخرة 2-0 و 3-0، لكن مطلوب من فرسان ليبيا خطف هدف في هذا التوقيت. أمامنا كيتا حكم هذا اللقاء، كرة عند الشبلي، إعادة تنفيذ الخطأ من التربي، فيه متسع من الوقت.
البدري مر الكرة أمامية، لمسة مع انطلاقة للجريتلي، الجريتلي في الكروس داخل منطقة الجزاء، يتابع سيلتو الكرة لركلة مرمى، ركلة مرمى لصالح برازافيل. هدف ثاني قاسي، شفنا التصويبة من بعيد، لم يحسن التعامل مع نشنوش لتستقر في المرمى امام الحارس موابي ينقل الكرة امامية، ينقل يحاول مع الصبو جانبية لمصلحة الفرسان، صبو في تنفيذ الجانبية، الصبو ينقل الكرة امامية، تعود من جانب منتخب برازافيل، سهلة عند الحارس النشنوش. يلا يا شباب، حتى وان كتب الخروج لفرسان المتوسط لكن مطالب منهم تقديم مستوى مميز، ان يلعب الفريق حتى وان يغادر السباق، ولكن ايمانهم بحظوظهم وامكانياتهم وقدراتهم مهم جدا. البدري حاول مرر، بينما هناك التدخل كان واضح من جانب لاعب الكونغو على الخطا لمصلحه الفرسان. يمرر الشبلي، حكم اللقاء يامر باعاده تنفيذ الخطا من مكان حدوثه. الشبلي يمرر كرة طويلة تبعد من دفاعات برازافيل، تعود للشبلي من جديد، ضبط الأعصاب مهم. صبو الآن، صبو يقوم منتخب برازافيل يتقدم 2-0 ويقترب من التأهل، لكن نحاول ان نقترب من مرمى برازافيل من اجل اعاده الروح. دوربي يخطي في ابعاد الكره، تعود لمنتخب الكونغو وسط الميدان. بانكيلا صح عند فايز عند فيصل البدري الان يقود محاوله، البدري الكره اماميه لكن تبعد من دفاعات برازافيل. تدخل من جانب الشبلي ومن جديد يستعيد الكره منتخب برازافيل. شبلي يتدخل، محاوله المرور، السلتو يتدخل ومره اخرى الكره ينجح في ابعادها. انكوديا جانبيه لمصلحه ليبيا، علي السلامه امام الجمهور الحاضر في ملعب بولكواني، والتقدم لصالح برازافيل 2-0. لا احد كان يتوقع ذلك من خلال الاداء اللي قدمه المنتخب الليبي في اللقاءين الاول والثاني امام اثيوبيا وغانا، وايضا المستوى الظاهر به منتخب برازافيل لم يكن بالمستوى القوي. بمثلته في محاوله والحارس يتدخل، تظل الكره عند منتخب الفرسان في مهمه تتطلب هدفين. كنا ننتظر في هدف، ولكن الآن علينا أن ننتظر هدفين. هي المسألة ليست صعبة وليست مستحيلة، لكن تتطلب مجهود كبير من جانب اللاعبين، مجهود وأيضا ضبط الأعصاب والالتزام وعدم التوتر. كرة أمامية عند البدري، يخطي فيصل في التمرير. تعود الآن عند المدافع موبيو في انطلاقه لصالح اللاعب انكيرا لينكولو. انكيرا بينهم انطلاقه سريعه، فرصه، ولكن حارس المرمى نشنوش يبعد كره للجانبيه. شفنا التمريره بينيه تضرب دفاعات ليبيا والحارس نشنوش يحول كره للجانبيه، جانبيه لمصلحه برازافيل. امامنا وباسي مهاجم منتخب برازافيل لم يتمكن من حقب الكره. السيلتو يمرر الان عند الشبلي للبدري، تعود كرة للشبلي، الشبلي يخطي في التمرير، يحاول ان يتفنن في الوقت اللي لابد فيه اللعب بشكل مضمون. يلعب كرة في الرجل امامية، الكرة عند غنودي قاتل على الكرة، يكسب ركلة لصالح ليبيا. هل بمخذول الفرسان استغلال الركنية من اجل تقليص الفارق ومن اجل اعاده الروح
فيصل البدري في تنفيذ الركنية هي الأولى لليبيا في هذا اللقاء. ونفذ الركنية، محاولة خطيرة تتحول لركنية ثانية من جديد. هدف ثاني يشعل هذا اللقاء، هدف لصالح فرسان ليبيا سيمنح الروح مجددا للفرسان. كرة مقوسة وحارس المرمى بثبات يمسك بالكرة موابي لمحاولة لإرسال كرة أمامية. واضح تماما يحاول منتخب برازافيل أن يمتص حماس الفرسان. هذه الكرة أمامية عنده باسي، متابعة وباسي للوراء، تعود كرة بتمريرة من التربي يخطئ التربي، تعود من لاكولو والكراس داخل المنطقة، ودي راسية خطيرة لركنية أمامنا. اللاعب انكولو داخل منطقة الجزاء في كرة لمست الأمامي وتحولت للركنية. ركنية لمصلحة برازافيل. المنتخب اللي يحاول أن يستغل الوضعية ليمر بها المنتخب الليبي في بداية الشوط الثاني. كان الأمل يحدوه من أجل العودة وكان يخطط للضغط على المنافسة، لكن يتلقى ضربة على أثر كرة مباغتة تفاجأ فيها نشنوش. 2-0 نلوم نشلوش، ولكن هذه كرة القدم. أخطأ المنتخب اليوم في التعامل مع هذا اللقاء لحد الآن، ولكن نتمنى أن يعود لمكورة لصالح برازافيل. تسلل لا غير موجود، التسلل موجود والحكم المساعد يرفع الراية ضد أنكيرا لاعب خط وسط برازافيل. الوقت يمر والنتيجة مريرة. الخسارة تعني الإقصاء في انتظار خسارة غانا، في انتظار هدية من اثيوبيا. كرة ترسل للأمام من البدري، تعود من جانب دفاعات برازافيل. بانكيلا صاحب الهدف الثاني، تدخل من الشبلي وحارس المرمى يسيطر على الكرة. كرة تتوقف عند الحارس موابي، هذا هو الحارس موابي، حارس مرمى برازافيل. موابي ينقل كرة طويلة أقرب لها الصبو، تعود كرة من جديد لبرازافيل عند الدفاعات الليبية الأمامي. شتت تنقل كرة أمامية والدفاع من جديد يتابع الكرة. مستوى اللعب والمباراة يسير لمصلحة برازافيل. كرة في وسط الميدان، لكن مطلوب المنتخب الليبي تهدئة اللعب وترتيب الأوراق. سيلتو يقود محاولة، هانيس السيلتو يخسر كرة السيلتو. تعود المحاولة من جديد الآن لصالح برازافيل. كرة تضل في الملعب، الحكم يحتسب جانبية. الجانبية وأمامنا. هدي يا فيصل وهدي اللاعبين، أنت القائد أنت الكابتن. صحيح النتيجة صعبة، لكن بمقدور المنتخب الليبي أن يعود للمباراة. كرة تجد عليه السلامة، كنترول من البدري مر للصبو بلمسة. غنودي حاول تهدى الكرة ناحية لجريتلي، الغنودي والكرة تبعد من دفاعات برازافيل. تمرير من التربي باتجاه الأعمامي لجريتلي يحاول مرور، لجريتلي في حوار، لجريتلي في انطلاقة، لجريتلي يخسر كرة. مؤيد يخسر كرة تنتهي إلى ركلة مرمى. لابد من تدخل خافيير كليمنتي، واضح تماما استعانة بلاعب في الطرف الأيمن. لجريتلي صعب تماما لمؤيد أن يقدم شيء. شوف حل في المنطقة الهجومية يا إسباني. كرة ترسل أمامية، تبعد من الصبو. بوشناف يخطي والجانبية لمصلحة منتخب الكونغو برازافيل. تنفيذ الجانبية، انكوديع يخسر كرة نكولو. الكرة تعود لصالح فرسان ليبيا. تمرير للشبلي، عند الصبو تخرج كرة خارج الميدان. صبو يمرر عند بوشناف. استسهال المباراة
والاستهانة بالخصم كان السببين في تراجع أداء المنتخب الليبي. الوان-تو مؤيد للعمامي، مرور ممتاز. عبد الرحمن كرة داخل المنطقة، المتابعة من بوشناف وحارس المرة بثبات. الحارس موابي يسيطر على الكرة. محاولة كانت من جانب منتخب الفرسان لكن موابي يسيطر على الكرة. شفنا أول انطلاقة من جانب عبد الرحمن العمامي، يتوقف اللاعب المطالبة من جانب عبد الرحمن العمامي والصب المساندة. المطالبة الآن بالضغط، رفع النسق مطلوب وممارسة الضغط الكبير أيضا من جانب المنتخب في الدقائق المتبقية. هذه كرة ومتابعة من جانب بوشناف. نعرفوا بوشناف والتكوين البدني يمتاز به، مطلوب كرات من جانب الطرفين الأيمن والأيسر. يبدو إصابة قوية تعرض لها موابي حارس مرمى برازافيل. هل سيضطر مينيه لإجراء استبدال فيما الفيتوري ومعتز المهدي؟ ثنائي في الهجوم خلاص. بوشناف في غادر الملعب، معتز المهدي ياخذ مكان بوشناف. معتز المهدي سيلعب في المنطقة الأمامية، ودخول عبد السلام الفيتوري ياخذ مكان مؤيد لجريتلي. بالفعل اللعب الآن بثلاث مهاجمين، بثالوت في المقدمة بالتريدينتي، بثلاث مهاجمين. هل بمقدورنا العودة فيما موابي حارس مرمى برازافيل يعود من جديد لإكمال اللقاء. موابي ينقل الكرة أمامية، صبو يمرر للسلت والكرة تخرج خارج الميدان. الجانبية لمصلحة برازافيل، تنفذ الجانبية، محاولة الانطلاق والتحرك. انكولو سلامة يمرر للصبو. صبو لازالت الكرة في الميدان، مقصية من جانب الصبو، يغير كرة الآن مع انطلاقة لصالح المنتخب الليبي لكن بعيد على معتز المهدي. السهلة عند الحارس موابي يحاول إضاعة الوقت. هذا هو حارس كونغو برازافيل. هل يمكن إنقاذ ما يمكن إنقاذه من دقائق متبقية؟ تدخل التربي، شبلي ضغط عليه وباسي، والشبلي يتدخل لتعود كرة لصالح ليبيا. لمسة الآن إمكانية انطلاق، تلعب كرة بينية تقطع من جانب ماينوكيلي يهيئ كرة عند انكونكو هجوم لبرازافيل. ال1-2 ولكن العمامي في التغطية. عبد الرحمن العمامي وركلة مرمى لمصلحة فرسان ليبيا. 70 دقيقة لعب من عمر هذا اللقاء والنتيجة تقدم كونغو برازافيل على حساب ليبيا 2-0. هذه النتيجة تقصينا ولكن على أمل أن نسجل ونخطف هدف. تمرير كرة تصل عند صبو المعتصم. صبو يمرر عند السلتو، السلتو يكسب جانبية لمصلحة ليبيا. هذا هو السلتو، وهو واحد من اللاعبين اللي دفع بهم خافير كليمنتي بهذا الشوط الثاني. في منطلق الآن لصالح منتخب ليبيا، في كرة بينية تلعب ولكن مانيوكيلي في التغطية. تعود الكرة والمحاولة لصالح برازافيل من جديد. بينما التدخل يرجع كرة للوراء البدري عند العمامي أمامية. التحرك من جانب عبد السلام الفيتوري اللي يحاول مرور عبد السلام الفيتوري، والكرة تخرج خارج أرضية الميدان إلى ركلة مرمى لصالح منتخب برازافيل. أمامنا عبد السلام الفيتوري كان في حوار مع اللاعب لاكولو، والكرة تخرج خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى. تنفذ الكرة الموابي عليه السلامة، يتابع، يستمر اللاعب الشبل يخسر الكرة وباسي أو نكولو لبانكيلا. العمامي يخطف كرة. العمامي مرر مع انطلاق الآن عن طريق الغنودي. عرضية والغنودي يدرب في موابي.
كرة السهلة عند موابي، تعود الآن لصالح برازافيل. يرجع الكرة للوراء عند انكوديا يرسل كرة أمامية. التوربي تغطية، سيلتو يروض، حاول التفاف انيس سيلتو، بينما متابعة من جانب المدافع البرازافيلي موبيو. تخرج كرة للجانبية. غاب التركيز من جانب منتخب ليبيا في الشوط الثاني. هدف ثاني أثر فيهم، أثر في اللاعبين ورغم الاستبدالات اللي أجراها المدرب كليمنتي. تصل الكرة عند فيصل البدري الآن. فيصل البدري يقود محاولة لصالح ليبيا. فيصل البدري والكرة تبعت، تعود لبرازافيل، يرتبك الدفاع البرازافيلي والغنودي يتابع كرة داخل منطقة. الغنودي في حوار مع حارس برازافيل، مطالب بالركنية وموابي يسيطر على الكرة. موابي يمرر باتجاه مانيوكيلي، اقرب كرة عند سلامة، لا تمر الكرة والصبو في التغطية. معتصم صبو كرة تخرج خارج ميدان الجانبية. معتصم صبو للوراء عند علي السلامة باتجاه التوربي احمد التوربي ينقل كرة امامية. التوربي بل هناك متابعة تعود كرة من جديد. صبو يمرر سيلتو مع محاولة وانطلاق الآن لصالح منتخب ليبيا. ركزتي على المباراة، صوب تسديدة من جانب محمد الشبلي والكرة عند موابي سيطر على الكرة. محاولة من جانب محمد الشبلي لاعب وسط منتخب ليبيا. كرة يسيطر عليها حارس مرمى برازافيل. موابي يمرر كرة أمامية. توربي يتابع والسلامة في التغطية. سلامة وباس يكسب كرة. سلامة يتدخل، تمرير من جانب انكيرا للوانتو من جانب منتخب برازافيل. توربي يحاول قطع الكرة. منتخب برازافيل يلعب بسهولة تامة. النتيجة تريح اللاعبين وتشكل ضغط وعبء واضح على الفرسان. لما الوانتو الآن وانطلاقة لبرازافيل، تقطع الكرة، يخطف التمرير كونكو، ترسل أمامية الآن محاولة التحرك والهجوم، بينما التدخل حاضر من دفاع برازافيل. موبيو الشبلي نقل الكرة طويلة الآن مع تحرك سريع لمعتز المهدي. المهدي في الاستقبال يعيد الكرة للوراء. تظل الكرة الليبية ودفاعات برازافيل دفاع هش. لو يضغط المنتخب الليبي، لو يضغط أكثر وينظم أوراقه، ينظم صفوفه ويرتب الأوراق. تهدئة اللعب الآن والتركيز مطلوبة. فيه وقت. العمامي عند الشبلي ينقل الكرة الآن أمامية ناحية الغنودي للوراء. كروس من جانب البدري، فرصة خطيرة للمهدي والهدف لصالح منتخب ليبيا. يسجل الفيتوري يعيد الفرسان للمباراة. منتخب ليبيا يعود للمباراة بهدف عبد السلام الفيتوري اللي يسجل ثاني أهداف. تعود الروح من جديد. عبد السلام الفيتوري يعيد الفرحة من جديد للليبيين. شوف الكرة روضها الفيتوري، يضعها في المرمى ويعيد الآمال من جديد. شوفوا الإعادة، البدري مرر والفيتوري يسجل وليبيا تعود للمباراة 2-1. نحتاج لهدف يا فرسان، نحتاج لكرة واحدة من أجل العبور. 2-1 إمكانية العودة، أمر وارد جدا يا فرسان. يلا همة وعزيمة يا شباب. كرة ترسل أمامية على بعاد من سلامة. تدخل حاضر أمام الفيتوري اللي يوقع على هدف ثاني ليه في هذا الشان، وفي انتظار هدف ثاني وزنه ذهب. هدف ثاني يعني العبور، هدف ثاني يعني التأهل، هدف ثاني يؤكد أن هذا المنتخب يتمتع بقوة شخصية. قلت هذا 2-0. العودة للمباراة أمر ليس بالصعب، ومنتخب الفرسان يتحدى المستحيل. المهدي عرضية، أين المتابعة يا سيلتو يتابع الكرة. أنيس للوراء، أنيس حافظ على الكرة. يعرف يقرب على الساعة. أنيس يعيد كرة للوراء، في دور يخسرها، لكن تظل الكرة لصالح منتخبنا اللي يحاول الضغط في مناطق برازافيل. منتخب برازافيل حاول الخروج بالكرة. الصب والخطأ ممنوع يا معتصم. الصب يتابع
وعليه السلامة أقرب، عليه السلامة، عليه السلامة وبداية بناء الهجمة التمرير للتربي. تربي رويدا يتقدم التربي، يمر العمامي عند البدري يلتف فيصل يخسر كرة فيصل. تعود من جديد لبرازافيل في محاولة للكونغو. انكونكو يمر كونكو يتابع فيه الغنودي يتابع التدخل في محله. برافو غنودي. تعود كرة لليبيا. البدري يقود روشو. بدري اللونج بول مع الانطلاقة السريعة. يلا تعادل، يلا في توري صوب يكسب ركلية لصالح الفرسان. يتحرك عبد السلام الفيتوري المهاجم الفتاك، مهاجم من الطراز الرفيع. خافير كليمنتي دولان. لماذا الفيتوري لم يبدا اللقاء يا اسباني؟ ان شاء الله نترشح وبعدها لكل حادث الحديث. ركنية في تنفيذها البدري. دقائق صعبة. دعواتنا للفرسان لخطف هدف ثاني. البدري يستعد لتنفيذ الركنية. البدري سيتولى التنفيذ بشكل مقوس الابعاد من الدفاع الكونغولي من جديد. ركنية ثانية لصالح الفرسان. امامنا التربي يحاول منتخب فرسان المتوسط ان يرمي بكل ثقة من اجل هدف ثاني، من اجل كرة ثانية غالية. البدري مقوسة وراسية والابعاد مرة اخرى. ركنية من جديد. كثرة الركنيات، لكن ماذا عن هذه الركنية؟ هل ستأتي بالحل المفيد؟ البدري مقوسة، ارتباك في صفوف برازافيل وركنية من جديد. مرة أخرى منتخب الفرسان على موعد مع ركنية جديدة. وفي التنفيذ فيصل البدري. فيصل يستعد للتنفيذ. سيتولى تنفيذ ركنية فيصل، وهذه محاولة ترتد ورا عند الشبلي يعيدها للوراء باتجاه صابو يلعب على مضمون. والبدري في الكروس، كرة داخل المنطقة في مناطق برازافيل. يلا التعادل. يضيع الغنودي كنترول. وين ضاعت الكرة؟ ضاعت كرة التعديل الباريتشو على الفرسان، لكن مازال فيه وقت. كرة تعود لصالح منتخب برازافيل في انتظار هدف الغنودي، في انتظار كرة الترشح. من هو المنقذ؟ الغنود الفيتوري المهدي العمامي. حتى ولو كان نشنوش المهم هدف ثاني. كرة عند الغنودي الآن. غنودي يمرر باتجاه المهدي. كنترول مهدي. تركيز. تمرير كرة من التربي هناك متابعة. كرة تشتت. يلا ارتقاء في محل من سلامة لصابو يمرر كرة عند سيلتو ولا بالمضمون. كرة بعيدة على الفيتوري. السيلتو من جديد يحاول مرور السيلتو، والكرة تعود لصالح الفرسان. يعيد كرة الشبلي التمرير من جانب التربي للبدري. بدري ينقل الكرة الآن مع التحرك للغنودي عند العمامي للغنودي الآن. غنودي كروس فيها تعادل ممكن، ولكن تبعد كرة. يتساند الشبلي ويصوب. الشبلي في مساندة، والكرة في مناطق برازافيل الابعاد حاضر. الصبو الآن يمر الكرة عند السيلتو. سيلتو مع الكرة. السيلتو يثبت. سيلتو عرضية والمتابعة وتشديد كرة من لاكولو. أصل الكرة عند علي السلامة. منتخب الفرسان يمارس الضغط على برازافيل في آخر 10 دقائق. يما السلامة ينقل الكرة ناحية صابو. سلامة ألعب الكرة المضمونة. كرة سلامة خارج ميدان الجانبية، واستبدال في صفوف برازافيل. دقائق صعبة. مابيالا لاعب رقم 21 ياخذ مكان انكونكو صاحب الهدف الاول لبرازافيل في هذا اللقاء. استبدال الان في صفوف فريق كونغو برازافيل يجريها المدرب سيباستيان ميني. لاعب رقم 21 امبيالا
يدخل في هذه اللحظة جانبية لصالح برازافيل. كرة تعود بالتدخل من الصابو. حاول منتخب برازافيل إضاعة الوقت. جانبية للشياطين الحمر. بمقدور الفرسان أن تروض الشياطين بكرة. كرة واحدة في انتظار هذه الكرة الجانبية يكسبها الصابو. الصابو يلا سرعة سرعة ونشاط وحيوية وتركيز. تمرير من جانب الشبلي عند الغنودي. غنودي مع انطلاق الأمامي كروس بعيد يا عبد الرحمن والكرة خارج الميدان. نطالب من اللاعبين التركيز وعدم التسرع. تهنى يا عبد الرحمن. كرة تخرج خارج الميدان إلى ركلة مرمى. ركلة مرمى لمصلحة منتخب برازافيل. 2-1. الوقت يمر رويدا. نقل الكرة أمامية. الصابو أقرب. صابو يعود المحاولة. يحاول مساندة. السلتو لما السلتو يرتكب خطأ. السلتو اللاعب رقم 14. اللاعب رقم 14 بديلا للمهاجم وباسي يغادر الملعب. خلاص يدافع سيباستيان ميني في صفوف برازافيل. لحظات ودقائق صعبة على منتخب الفرسان. بتيمبو يدخل في هذه اللحظة المنتخب الأصغر في الشرق. يحاول أن يؤمن بحظوظه في آخر اللحظات. هذه الكرة داخل منطقة الابعاد من التربي. غنودي للوراء للأمامي. الأمامي يرسل كرة أمامية ومتابعة. تدخل من جانب الشبلي. عليه السلامة. يمرر الكرة تمهيد من المهدي لأمسم البدري. بما الكرة تجد التدخل. سيلتو يروض كرة. سيلتو يعيد كرة للوراء للصابو. صابو نقل الكرة داخل المنطقة. محاولة تمهيد تصل الكرة عند الخنودي وهناك إشارة وركلة حرة غير مباشرة لمصلحة منتخب برازافيل. ركلة حرة غير مباشرة للمنتخب الكونغولي. شوفوا الإعادة مرة أخرى. الإعادة مرة أخرى ومعتز المهدي كيف تسلل. ركلة حرة غير مباشرة في تنفيذ الحارس موابي يرسل كرة أمامية. يتعمد منتخب برازافيل على إضاعة الوقت. صابو يلحق بالكرة وتقديرها لم يكن في محله. ولو ترك الكرة أفضل لكسب جانبية. الجانبية يمنحها لبرازافيل ومنتخب برازافيل واضح تماما يحاول إضاعة الوقت. جانبية لمصلحة برازافيل. كم سيقدر حكم اللقاء المالي كوقت بدل ضايع. هذه الكرة عند بيتيمبو. صابو يعيد كرة قصيرة. تدخل من سلامة. ارتباكات واضحة والأعمامي يتابع. الأعمامي يترك كرة للجانبية. جانبية تنفذ بسرعة الآن. تلعب ناحية التربي لعبد الرحمن. الأعمامي ينقل كرة طويلة في العمق ناحية عبد الرحمن الفيتوري. أقرب لها حارس المرمى موابي. آخر 5 دقائق من نهاية الوقت الرسمي لهذا اللقاء والنتيجة 2-1 تفوق برازافيل على حساب ليبيا. صابو مرر الكرة عند فيصل البدري في التمرير. كنترول من جانب غنودي في انتظار مساندة. يعيد كرة الأعمامي بلمسة للبدري من جديد. نقل الكرة يقتل البدري. تبعد من دفاعات برازافيل.
منتخب برازافيل حاول بعد الكرة مناطقة ينجح في ذلك تتحول الجانبية جانبية لمصلحة منتخب ليبيا في التنفيذ. المعتصم صبو واستبدال انكوما لإضاعة الوقت ياخذ مكان نكولو. انكوما في هذه اللحظة يدخل وهو الاستبدال الثالث في صفوف برازافيل. واضح يتعمد منتخب برازافيل على إضاعة الوقت، لكن لا تنسى أن المباراة لا تنتهي إلا بالصافرة وهدف يأتي في هذه اللحظة. انكومو يدخل بديلا لنكولو، أكيد كل هذا محسوب عند الحكم المالي. هو الاستبدال الثالث في صفوف برازافيل. كوما جيبوتا معروف بانكوما. هذا هجوم تدخل ممتاز من جانب علي السلامة. علي السلامة علي السلامة يقود هجوم للفرسان. علي السلامة يمرر 1-2 كرة تعود من جديد لمصلحة برازافيل. يتدخل الشبلي نقل الكرة بينما تدخل في محل من الأمامي. من جديد تعود المحاولة وهناك إشارة وركلة حرة غير مباشرة لمصلحة ليبيا. يلعب كرة بسرعة عند الشبلي تمرير للأمامي الآن عبد الرحمن والكرة تتحول لخارج الميدان لرمية جانبية لصالح الفرسان. الجانبية تنفذ بسرعة عند البدري في تدخل واضح يا حكم، والحكم ماذا يحتسب؟ يعلن عن ركلة مرمى. تدخل كان من ماينو كيلي امام الحكم المساعد، ولكن الحكم المساعد امر باستمرار اللعب وركله مرمى لصالح برازافيل. نلعب في اخر دقيقتين من نهايه الوقت الرسمي. نتيجه 2-1 وموابي حارس المرمى ينقل الكره. الصبو يتابع سقوط الصبو وحكم اللقاء يحتسب خطا لصالح المعتصم. صبو ظهير ايسر فرسان المتوسط. شوفوا الاعاده من جديد امامنا. الصبو كان في حوار والكره تعود من جديد لمصلحه ليبيا. تمرير للبدري هي الكره عند العمامي للبدري. تعود للعمامي من جديد اللي مر الكره باتجاه علي السلامة نقل الكرة في العمق. تعود من جانب الدفاع الكونغولي إلى بعد حاضر. كرة أقرب عند حارس المرمى على حارس نشنوش يمرر الكرة تصل عند صبو لين صبو في الانطلاق. صبو يمرر للسالتو الكروس السالتو الكرة عرضية تعود وتبعد تتحول للجانبية لمصلحة الفرسان. نلعب الآن في الدقيقة الأخيرة من الوقت الرسمي لهذا اللقاء. نتيجة 2-1 كرة داخل منطقة تبعد. تعود من جديد محاولة الضغط من جانب الفرسان في هذه الانطلاقة. تلعب كرة عرضية تعود الشبلي صوب متابعة من جانب الغنودي. كرة داخل منطقة ولكن الدفاع يتدخل. ارتباك في دفاعات برازافيل. مطلوب ضغط أكثر، التعامل بأكثر جدية في آخر لحظات. كم سيقدر المالي في ملعب أمامي. الكراس والكرة بعيدة لخارج الميدان إلى ركلة مرمى لصالح برازافيل. أمامنا الكروس كامل أمامي والكرة تحولت لخارج أرضية الملعب. ركلة مرمى لمصلحة منتخب برازافيل. في انتظار تقديرات الحكم كيتا كم سيقدر كوقت بدل ضايع. موابي صبو الشبلي كرة تبعد متابعة من شرب التربي. التدخل حاضر التربي للبدري. بدري ينقل الكرة أمامية الآن مع التحرك لمعتز المهدي الجانبية. 4 دقائق كوقت بدل ضايع. تقديرات حكم اللقاء. نلعب في الدقيقة الأولى. فيصل البدري مع الكرة. البدري في الكروس والكرة تبعد من دفاعات برازافيل. أصل عند أنكيرا مع الشبلي. أنكيرا نقل الكرة أمامية. الآن انطلاقة عن طريق انكوما. توربي يتابع فيه. تعود ليبيا الآن
عند البدري. البدري نقل الكره الان اماميه في العمق لمعتز المهدي. معتز المهدي تلعب الكره. معتز اصطدم الكره بالدفاع. برازافيل يتدخل الشبلي. تعود كره كونغوليه الان. منتخب الكونغو في الهجوم عن طريق انكيرا، ولكن التوربي يتفوق عليه. التوربي يعيد الكره من جديد لليبيا. تصل عند البدري الان. البدري يمرر الكره الطويله، وكره البدري عند حارس المرمى الحارس موابي. تضيع الكره ونلعب الان في الدقيقه الثانيه من الوقت بدل الضايع، وحارس المرمى واضح تماما يتعمد على إضاعة الوقت. طريقة شرعية. كرة تبقى الأمامية تصطدم باللعب بديمبو، تتحول للجانبية للسابو. حكم اللقاء أو الحكم المساعد يرفع الراية. كرة تعود بركلة حرة غير مباشرة لصالح الفرسان في التنفيذ. سلامة كرة في العمق تبعد من دفاعات برازافيل. جانبية المفروض تلعب على الطريقة الأفريقية داخل منطقة الجزاء من السابو. السابو يختار التمرير للبدري. فيصل البدري الان. البدري طالب بلمسة يد. حكم اللقاء يامر باستمرار اللعب. السابو الان. سابو يقود محاولة. السابو كرة تقطع لتعود لبرازافيل، بينما التدخل في محل من علي سلامة. برافو للبدري. البدري جاء الكرة لوراء عند التوربي. الحفاظ على الكرة مطلوب الان في اخر الثواني لعبد الرحمن العمامي. تمويه ممتاز العمامي صوب. جول لعبة بالسجن. لا تسألوني عن سر هذه التسديدة، بل اسألوا العمامي هو المنقذ. تسديدة من بعيد تقرب والفرسان في الدور الثاني. تحدوا المستحيل، تحدوا برازافيل. برافو يا العمامي صوب كورة تستقر في المرمى. ليبيا تتمكن من انتزاع التأهل. ليبيا تتمكن من العودة من بعيد. فرسان المتوسط، فرسان ليبيا قدموا درس ولا أروع، درس كبير في الكرة. مباريات كرة القدم لا تنتهي إلا بالصافرة، والمنتخب الليبي اللي آمن بحظوظه وإمكانياته كان متأخر 2-0 يقلب الطاولة على برازافيل. كتبتم تاريخ، كتبتم صفحة، وقدمتم درس لا ينسى إطلاقا. هذا هو المنتخب، هذا هو منتخب المستقبل، هذا هو منتخب الفرسان، فرسان ليبيا. هذه قوة الشخصية في العودة من بعيد. بصراحة تأهل ولا أروع من ذلك. صحيح عشنا لحظات ودقائق صعبة جدا، ولكن لا تنسى يا مسيو، هذه هي ليبيا. قد تحررنا وحررنا الوطن، وتحرر اللاعب الليبي من القيود اللي كانت مفروضة عليه. ليبيا عادت من بعيد، وليبيا تنتزع بطاقة العبور، بطاقة التأهل، بطاقة الترشح في تصويبة ماكرة، في تصويبة ولا أروع، في تصويبة تعلن التأهل. منتخب يقف شامخا في بلاد نيلسون مانديلا، ومنتخب يقول لن نعود، لن نغادر الأدوار الأولى، لن نغادر جنوب افريقيا، على لسان حال عبد الرحمن العمامي هو السلفاتور، هو المنقذ. العمامي يتمكن من ادراك هدف وذهبي للفرسان. الفرسان عادت، الفرسان تمكنت من انتزاع بطاقة وتأشيرة العبور للدور القادم. هذا هو المنتخب اللي يتمناه كل عاشق ومحب لليبيا. ليبيا أدركت التعادل، ليبيا عادت من بعيد. إذا في هذه اللحظة تأتي صافرة الختام، صافرة النهاية. نبارك لفرسان المتوسط، نبارك لليبيا التأهل العبور للدور القادم. ليبيا عادت من بعيد، ليبيا قدمت مباراة ولا أروع. ليبيا تمكنت من انتزاع التأهل عن جدارة واستحقاق.